السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص الرياضيات. جدع مشترك علمي مبادئ في الحسابيات بالفرنسية نوسيون d'arithmétique tronc commun scientifique. إذا هذا التمرين اختاريته باللغة الفرنسية. بالنسبة للناس اللي دايرين جدع مشترك علمي اختي خيار فرنسية، وحتى هذا التمرين راه صالح حتى بالنسبة للجدع المشترك العام العادي اللي باللغة العربية. يعني يكفي انك تقرا المعطيات ديال التمرين وتحاول دير الحل ديال التمرين، عاد رجع شوف التصحيح في التتمه ديال الفيديو اللي غنحاولوا نشرحوه بالعربيه وبالفرنسيه ان شاء الله. يلا بلا ما نطول عليكم، ما تنساوش دير بوز للفيديو، حاول دير الحل ديال التمرين وعاد رجع كمل الفيديو معنا ان شاء الله. ونبداو باول سؤال واللي كيقول لنا لا بروميير كيستيون montrer que 4 fois n à la puissance n fois 3 à la puissance n plus 3 à la puissance n plus 1 est divisible par 7. يعني بالنسبة للعربية بين أن العدد اللي هو مكتوب على شكل 4 في 3 أس n زائد 3 أس n زائد 1 est divisible par 7، يعني يقبل القسمة على العدد 7. إذا غنذكروا qu'est-ce que ça signifie un nombre a est divisible par un nombre b tel que a et b sont des entiers naturels. اش كنعنيو بان واحد العدد a est divisible قابل للقسمة على العدد b؟ يعني on doit écrire le nombre a sous la forme de b fois un entier naturel k tel que k appartient à n. C'est ça la signification d'IL. A est divisible par B. C'est-à-dire que A, on peut l'écrire sous la forme B fois un entier naturel K. إذا ما معنى A قابل للقسمة على العدد B بصفة عامة؟ واحد العدد A قابل للقسمة على عدد B، يعني أن هذا العدد A يكتب على شكل B في عدد K سميناه ك عدد صحيح طبيعي. وهذا هو اللي غنحاولوا نبينوه في هذا السؤال الثاني. اللي مطلوب مني هو انني نبين 4 في 3 اس ان زائد 3 اس ان زائد 1 مضاعف قابل للقسمة على العدد 7. يعني خصني نلقى الهدف ديالي اللي بغيت نوصل ليه هو انني نكتب 4 في 3 اس ان زائد 3 اس ان زائد 1 يساوي 7 في واحد العدد نسميوه ك، وهذا ك هذا خاصو يكون الى بارتيان ا ان. هذا هو لو بوت ديالنا من هذا السؤال الاول، ولا اللي مطلوب مني خاصني نفهم المعطيات ديال التمرين اولا ديال السؤال وغادي يسهل عليا الحل. يعني غنحاول انا هذا العدد هذا التعبير اللي عطاوني نكتبو على شكل 7 فوا ك، واذا كتبتو على هذا الشكل غادي نقول بان هذا العدد راه اي ديفيزيبل باغ 7. يلا ننطلقوا دابا من التعبير اللي معطينا. اون 4 fois 3 à la puissance n plus 3 à la puissance n plus 1 égale. وهنا غادي نحاولوا نذكروا شويه بلي ريغل ولا لي بروبريتي ديال لي بويسونس. لي بروبريتي ديال لي بويسونس غنحاول نكتبهم هنايا. on sait que a à la puissance n plus m égale a à la puissance n fois a à la puissance m. وهي اللي غنحاولوا نخدموا هنايا باش نحاولوا نديروا التعميل. on doit chercher à factoriser pour atteindre le résultat qu'on cherche. يلا عندنا هنايا 4 في 3 أس n، هاد 3 أس n زائد 1 ممكن نكتبها على شكل زائد 3 أس n في 3 أس 1. طبقنا هاد الخاصية هادي. إذا تساوي، إلا لاحظنا هنايا عندي واحد العامل المشترك un facteur commun 3 à la puissance n facteur 4 plus 3 à la puissance 1. Et 4 fois 3 c'est 7. Donc 7 fois 3 à la puissance n. وها حنا قدرنا نكتبوا هذا التعبير هذا على شكل 7 في عدد 3 أس n. 3 à la puissance n c'est un nombre, c'est un entier naturel ينتمي إلى n. alors وغادي نكتبوا التعبير 4 fois 3 à la puissance n plus 3 à la puissance n plus 1 est divisible
باغ 7. هذا هو الجواب على السؤال الأول الشق أ. السؤال الأول أ. وندوزو للسؤال الثاني نفس الطريقة. بي شنو اللي مطلوب مني؟ montrer que 3n facteur n plus 1 plus 36 est un multiple de 6. خصنا نبينو بأن 3n عامل n زائد 1 زائد 36 من مضاعف للعدد 6. نفس الطريقة راه مضاعف هو قابل للقسمة بحال بحال. يعني الهدف ديالنا لو بوت ديالنا هو أننا نكتبو أن 3n فاكتور n بلس 1 بلس 36 غنلقاوها بأنها كتكتب على شكل 6 في ان اونتي ناتوريل 4 بريم. هذا هو اللي خصنا نوصلو ليه، هذا هو الهدف ديالنا. باش نقولوا بأن هذا التعبير مضاعف للعدد 6 خصنا نكتبوه على هذا الشكل 6 في واحد العدد، إذا هو من مضاعفات 6. تفهمنا؟ إذا كما العادة غادي ننطلقوا من التعبير اللي عندي في المعطيات. on a 3n facteur n plus 1 plus 36 égal. هنا عندي واحد الملاحظة، أنا كنقلب على نلقى 6، يعني خصني نلقى بهذا الطرف هذا نلقى 6 وفي هذا الطرف هذا نلقى 6 باش نفاكتوريزي ب6 ونوصل للنتيجة اللي بغيت. هاد الطرف ديال 36 باين، إذا 3n عامل n زائد 1 زائد 6 في 6. إذا هو بان ليا واحد الفاكتور كوم هاد الفاكتور 6 اللي كنقلب عليه أنا باش نوصل ليه. بقى ليا دابا في هاد الطرف هذا، هاد الطرف خصني نخرج منه 6، شي تعبير 6 في شي تعبير باش نعمل ب6 ونوصل للنتيجة. إلا لاحظنا عندي 3، اشنو خاصني باش نوصل ل6؟ خاصني 3 نضربها في 2 باش تعطيني 6. وهاد الجوج هادي منين غادي نجيبها؟ غادي نحاولوا نهضروا غير على هاد التعبير هذا اللي بينقاو n فاكتور n بلس 1. on sait on a ولا on sait que n et n بلس 1. غنهضروا على هاد n et n بلس 1. هاد n و n بلس 1 sont deux entiers naturels consécutifs، عددان صحيحان طبيعيان متتابعان. واش كنعرفوا على دو زونتي ناتوريل كونسيكوتيف؟ لوغ برودوي اي بير، ياك؟ يعني داش غنقولوا on a n et n plus 1 sont deux entiers naturels consécutifs. Donc le produit ديالهم اللي هو n فاكتور n plus 1 كنعرفوا بأن عددان صحيحان طبيعيان متتابعان هو عدد زوجي. Donc n fois n plus 1 est un nombre pair. اي نكتبوا اي pair. واش كنعرفوا على التعريف ديال عدد زوجي؟ La définition d'un nombre pair, il s'écrit sous la forme de fois un entier naturel k, tel que k appartient à n. يعني كنعرفوا على أن عدد زوجي يكتب على شكل 2 في عدد صحيح طبيعي. إذا بما أن n fois n plus 1 pair ممكن نكتبوه على شكل alors n fois n plus 1 est égal à 2 fois un entier naturel. نسميوه حنايا مادام خدمنا هنا بكا نحاولوا نخدموا بشي عدد t مثلا tel que t appartient à n. تفهمنا؟ ونرجعوا دابا للتعبير ديالنا. دونك نرجعوا للتعبير ديالنا 3n fois n plus 1 et plus 36 égale à 3 fois هاد n fois n plus 1 n مضروبة في n زائد 1 غادي نعوضوها ب 2t لأن قلنا عليها عدد زوجي فوا 2t plus 6 fois 6 6 fois 6 égale à 3 fois 2 6 وتبقى ليا t plus 6 fois 6. وهنا بالضبط عامل مشترك اللي هو 6 واللي هو الهدف ديالي من البداية ديال الإجابة على السؤال. خاصني نوصل أن هذا التعبير كيساوي 6 مضروب في واحد العدد. هنا استطعت أنني نوصل 6 عامل مشترك. دابا ببساطة غادي نعمل ب6
عامل. On va factoriser par 6 et on obtiendra 6 facteurs t plus 6. Donc, on a réussi à écrire l'expression 3n facteur n plus 1 plus 36 sous forme de 6 fois 1, un entier. T plus 6 est un entier naturel. Et la conclusion, c'est que 3n facteur n plus 1 plus 36 est un multiple de 6. Alors, la conclusion, 3n fois n plus 1 plus 36 est un multiple de 6. إذا ناتج استنتاج بأن التعبير 3n عامل n زائد 1 هو مضاعف للعدد 6. وإحنا جاوبنا على السؤال باء أو لا كيستيون بي بكل بساطة. والملاحظة اللي كانت هنا هو أنني نلاحظ أن عندي جوج ديال الأعداد صحيحة طبيعية متتابعة دو نومبر اونتيي ناتوريل كونسيكوتيف. والجداء ديال عددا صحيحا طبيعيا متتابعان هو عدد زوجي. إذا ندوزو نشوفو السؤال الثاني. On passe maintenant à la deuxième question. On a le nombre B est écrit sous la forme 3 à la puissance n plus 3 plus 3 à la puissance n. عندنا عطاونا واحد العدد B مكتوب على شكل 3 أس n زائد 3 زائد 3 أس n avec n appartient à n. عندي n عدد صحيح طبيعي وهذا معطى غادي يساعدنا. شنو اللي مطلوب مني هو ان نكتبو بي سو فورم دو برودوي دو فاكتور بروميي. غادي نكتب العدد بي على شكل جداء عوامل اوليه. الا لاحظتوا هنايا عندي اون سوم، عندي جمع، خاصني نرجع العدد بي على شكل جداء. وهنا كذلك غادي نحتاجوا العمليات على القوى لي زوبيراسيون سور لي بويسونس. غادي نلاحظوا بان بي ايغال ا 3 à la puissance n plus 3, on peut l'écrire sous la forme 3 à la puissance n fois 3 à la puissance 3. En appliquant la propriété 3a à la puissance n plus m égale a à la puissance n fois a à la puissance m plus 3 à la puissance n. هنا عندي واحد الفاكتور كومان 3 à la puissance n 3 à la puissance n facteur 3 à la puissance 3 plus 1. إذا هنا فككت هاد القوة ديال 3 أس n زائد 3 على شكل 3 أس n في 3 أس 3 على تطبيق هاد القاعدة هادي، هاد الخاصية ديال القوى. ومن بعد بان ليا واحد العامل مشترك عملت ب 3 أس n. اش غنتحصل في النهاية؟ 3 أس n عامل 3 أس 3 27. عندك تبقى دير 3 أس 3 هي 3 في 3. لا، 3 أس 3 هي 3 في 3 في 3 3 فوا 3 في 3 9 في 3 27. Donc 27 plus 1 égale à 3 à la puissance n fois 27 plus 1 ça fait 28. إذا 27 زائد 1 هي 28. أنا مازال ما وصلتش لأن مطلوب مني هو التفكيك إلى جداء عوامل أولية un produit de facteur premier. أنا راني وصلت للجداء، عندي 3 بوحدها هي اللي فاكتور بروميي، ولكن 28 ماشي فاكتور بروميي. اش غندير؟ غنمشي ندير دابا لا ديكومبوزيسيون ديال لو نومبر 28 اون برودوي دو فاكتور بروميي. غادي ندير التفكيك ديال 28. اللي يقدر يلاحظ استطاع يدير التفكيك مباشره، اللي ما استطاعش يطبق التفكيك لا ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بروميي. 28 divisé par 2 14 par 2 7. Donc 7 est un entier premier, 7 et 1. Donc 28 s'écrit sous forme 2 à la puissance 2 fois 7. Et on revient à notre nombre B. Alors, B égale 3 à la puissance n. Et on remplace 28 par son écriture 2 à la puissance 2 fois 2 à la puissance 2 fois 7. Donc on a réussi à écrire le nombre B sous forme de produit de facteurs, sous forme d'un produit de facteurs premiers. Le 2, 3 et 7 sont des entiers naturels premiers. إذا احنا جاوبنا على الشق الأول من السؤال. بقى لنا الشق الثاني اللي هو
puis montrer que B est divisible par 14. هذا راه ساهل في الحقيقة نجبدوه من هاد التفكيك الى جداء عوامل الاوليه اللي درنا غادي نجبدو منه هاد الاجابه على هذا السؤال. اون بي ايغال غادي نحاول نبدا بجوج، جوج أس جوج في 7 في 3 أس ان. انا خاصني قلنا نبين بان بي ديفيزيبل بار 14، يعني خاصني نكتب ان بي ايغال ا 14 فوا ان اونتي ناتوريل كا دو بريم مثلا، وهاد كا دو بريم راه اونتي ناتوريل خاصني نكتبو على شكل 14 في. اذا ملي غنجيب هاد 14 7 عندي واحد جوج هنايا، هادي ممكن نكتبها جوج في 7 في جوج، هاد جوج أس جوج قسمتها هي جوج في جوج في 3 أس ان تساوي جوج في 7 14 في، وهذه نحاول ندير هذه بين قوسين باش يبان لكم، جوج في 3 أس ان. إذا أنا كتبت بي سو لا فورم ديال 14 فوا ان اونتي ناتوريل، هذا راه ابارتيان ا ان، هاد لو نومبر 2 فوا 3 على بويسونس ان راه عدد صحيح طبيعي، وبالتالي حنا وصلنا للنتيجة أن بي كتساوي 14 في واحد العدد، وبالتالي فإن بي est divisible par 14. Alors B est divisible par 14 et c'est la fin de notre exercice. وصلنا لنهاية ديال التمرين ديالنا بالإجابة على مختلف الأسئلة ديالو، اللي كنتمنى أنها تكون مفيدة ونكون توفقت بالشرح، يعني سواء بالعربية أو بالفرنسية. وما بقى لي نقول لكم إلا إلى اللقاء في حصة مقبلة إن شاء الله، والله يوفق الجميع.